Bonjour, bonsoir. C'est Swatchama à l'appareil. Aujourd'hui, on va traiter un nouveau problème qui concerne notre argent. Notre argent. Voilà. ماذا بكم توجدوا رواحكم باش تشوفوا المفاجأة. La surprise. شوفوا la surprise, hein. Ouais. 1, 2, 3. Tan, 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 tan. هذه يسموها في عنابة يسموها 500، في Alger يعيطوا لها 5 دينار، في Oran يعيطوا لها 100 دورو. هذه 100 دورو مسكينة، راكم تشوفوا كيما راكم تشوفوا. عضها مايك تايزون عضها منها، عضها. شفتوها؟ والله ما على باليش. وعندها دقة هنا عند السانك. ما فهمتش انا، j'ai rien compris، ما فهمتش هادي عضة ولا كلاب ولا ماذا بيكم تقولوا لنا تفهمونا، كومونتونا قولوا لنا فهمونا، فهمونا هادي كيف هادي عضة وكلاب ولا هادي شي، ما فهمتش. هادي البارح كنت نقضي مع البيسي رجعها لي، أو زعما هادي شادي وش هادي؟ C'est quoi ça؟ قال لي normal normal normal. مالا normal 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 خو normal يا خو normal. شو شو. با با با. أنا الحاجة اللي بغيت نفهمها درك، الإنسان هذا اللي دارلها هكا ما فهمتش، est-ce que مهبول، est-ce que يتبوهل، est-ce que c'est quoi ça؟ C'est un citoyen ولا بالك étranger، بالك قاوري جا هنا يكره دراهمنا يغير من دراهمنا عضها. سبحان الله. وبالك وضربها، ضرب لنا المية دورو تاعنا والله العظيم. شكون يعني العبد هذا؟ ما فهمتش انا، عبد مهبول، بالك يكون عبد مهبول، بالك يعود ما باليش انا. كون ما جيتش انا واش راح نكون مالا؟ بالك نكون عبد مهبول، بالك نعود je sais pas، je sais pas c'est qui a fait ça. والله العظيم هذا لازم نشدوه ونحطوه في تحت العناية المركزة، c'est-à-dire نحطوه في كوري تاع بقر ولا ندخلوه في ال zoo ولا والله ما فهمت كيفاه دارها هادي، ماني حاير انا. ماذا بكم نتوما تقولوا لنا، تكومونتونا تقولوا لنا كيفاه دار العفسه هادي، الانسان هذا كيفاه دارها العفسه هادي، ما فهمتش انايا. او كلاب زعما بكلاب يقدر يطير هاديك، ما ظنيتش يعضها، impossible كلاب ما ظنيتش parce que صغيره la pièce. ايا كي داير هذا ما فهمتش انايا. ايا مالا نقول لكم مالا يا notre peuple، ماذا بكم تستعقلوا وديروا العقل، ما تخليوش الناس تضحك علينا، ما تخليوش les étrangers يضحكوا علينا. اي وخلينا كون جات 5 اورو تلقاها هكا déjà تعمل ايه، معليش كون جات 5 اورو تلقاها هكا، غير حنا باك نخسرو، هنا اللي انا نخسرو، مخسرين مفزدين مهدريشين مقطعين. J'espère que vous commentez cette vidéo parce que هادي حاجة ما سكتوش عليها normalement. انا كون ما نديرش هكا ما ندري، jamais شفتهم انا صوالح هادي في اليوتيوب. L'essentiel ماذا بينا تشوفوا شوفوا مليح، ماذا بينا القاري يشوف وجاهل يشوف باش ما يفسدوش دراهمنا هكا. يهضروا هادي ماشي تكسيرة هادي. السلام عليكم، bientôt si Dieu le veut. كل يوم نجيب لكم لقطة جديدة. هذه لقطة اليوم قبل الخبر.